نريد مطالبنا، تعيينات، نريد وضع امان، نريد شيء يعني كمواطنين احنا نحس به. لا تعيينات، لا دراسة بها خير، لا مدارس، كل شيء ماكو. تتخرج تقعد بالبيت. خلي شوية يوقفون هذا الطلق الناري. هم شو منين؟ هم منين واحنا منين؟ هم منين؟ هو عراق وهذا عراق، ليش تقتل اخوك؟